للناس دايما بتتكلم عن اللعيبة، عن المدربين، عن البطولات. بس في بعد مهم قوي محدش بيقف عنده: الجمهور، وبالتحديد جمهور الزمالك. الجمهور اللي بيتقال عليه مجنون، بس لو بصيت كويس هتفهم ان الجنون ده اسمه ولاء. جمهور الزمالك مش جمهور بيحب فريقه عشان بيكسب، ده جمهور بيحب ناديه في عز الخسارة وبيملى الاستاد وهو عارف انه ممكن يخرج زعلان. في جمهور بيستنى النتيجة، وفي جمهور بيبني النادي على صوته وتشجيعه. وجمهور الزمالك اختار الطريق التاني. الجمهور ده شال ناديه في أسوأ فتراته، وقت ما كانش فيه لعيبة تقيلة ولا مجلس إدارة ثابت ولا منظومة ماشية على خط مستقيم، بس كانوا واقفين بيشجعوا وبينفخوا في الرماد لحد ما طلع منه نار. فاكر لما كان المدرج بيهز؟ فاكر دخلة وايت نايتس في عز الحظر؟ فاكر يا زمالك يا مدرسة الأغنية دي؟ مش بس كلام، دي حالة نفسية اتزرعت في كل مشجع صغير. جمهور الزمالك ما كانش بس بيغني، كان بيصبر وبيتحمل وبيفجر نفسه فرحة لما الفريق يجيب بطولة بعد سنين حرمان. الناس كتير بتسأل ازاي لسه بتشجعوا الفريق ده، وهم مش فاهمين ان الحب الحقيقي ما بيحتاجش سبب، وان الوفاء مش دايما بيكسب بس بيعيش. ودي حكاية جمهور الزمالك، مش جمهور بيشجع نادي، دي ناس عايشة علشان. فلو وصلتوا للنقطة دي من الفيديو يبقى أكيد حاسس بنفس الحب، بنفس الجنون، بنفس الانتماء. ولو أنت واحد من الجمهور ده سيب لنا تعليق. لحظة عمرها ما راحت من بالك، لحظة حبيت فيها الزمالك حتى لو كان خسر. واشترك في القناة لو عايز تكمل معانا رحلة الكورة بأنين مش زي أي حد. دي كانت الجول، ونتقابل في الحكاية اللي جاية.